شبابي يتبولوا بالقصعة ويشربوا. بصيدنايا الأدرينالين على طول عالي، الخوف، شدة الخوف، يعني لدرجة إنه واحدنا بيسمع ضربات قلبه وضربات قلب اللي حده. آخر شيء إنه عملت هيك، فتح عيونك، أنا بعرف إنه من فتحت عيوني راح أعدم، ما رضيت فتح عيوني. كل وجودنا بصيدنايا عبارة عن هيك، ونحن عورات، هي قعدتنا عند الحيط، بفوتوا هن بيضربونا. كيف نعرف إنه قلب النهار؟ نسمع صوت، مين عنده جسي؟ مين عنده فطيسي؟ هذا كل يوم كنا نعرف إنه قلب يوم جديد علينا. حمام الدم، وين الدنيا تروح تشوف شو في هني؟ الباب معطيني إحساس إنه أنا طالع، في احتمال أطلع، إنه كنت قريب كتير للموت، بس بعد ما فتنا من بوابة صيدنايا كانت عبارة عن ساحة. قلت له وقفنا هون عند هذا الأحمر الأرميدي. ناس ساقونا لتحت، بلشوا قلت لك مكلبشين قبل، بلشوا يركضونا على الدراج، صفونا عبارة عن صفوف، كنا 100 نحن. عم يحكي معنا الضابط، قال الكل هلأ خلال ثواني بدي الكل يشلح أواعي يحطها جنبه ويسجد. دينا ورا ظهرنا بلشنا ننضرب، لا بيطلع صوته بيموت بأرضه، عم ننضرب بس بشوم ما بعرف، ونحن عم نغب، ناكل الضرب ونغب. ضل منا 45 زلمة من 100 بأول ساعة. بعرف إنه نحن فتنا على زنزانتي 17 لما نزلونا، أخذوا 2 أحداث صغار، فضلينا 15 واحد في الزنزان. خلانا كلنا من الخوف كل عتوالي. ونكش شاب اللي هو شاب اسمه رمضان، قال له أنت عرصة المهجع. بعد فترة ساعات نحن بالتواليت وخايفين، بعد ما راحوا شجعت أنا بصيدنايا، حسيت إنه لازم أعيش عكس الأفراد. أنا والكان يقويني الشاب هذا رمضان، فقعدنا بنص الزنزانة أنا وياه. المهم هي أول ساعات في صيدنايا. عدنا نحن بهالزنزانات، أنا بدي أحكي لك عن 20 يوم. هاي 20 يوم ما في مي. مرة واحدة إجت المي بالليل، كانت عم تنقط. أنا ورمضان اللي رقدنا سحبنا هيك يمكن شوي من الحنفية إنه بدنا نعيش. ماتوا معنا الشباب من العطش، من فايز الأحمد، العم أبو أحمد. في شاب من حمام من جسر المزارب اسمه حسام، وهاشم على إيده أبو المؤيد، عاد أذكر الكنية. شاب لاعب كمال أجسام ومات عطش، لدرجة إنه كان في عنا قصعة بالزنزانة، قصعة عبارة عن إناء بلاستيكي موجود هيك في حيط بين الزنزانة والحمام، فمحطوطة من فوق كانت، لدرجة إنه شقد ما عطشنا الشباب اللي معنا قسم كبير منا يتبولوا بالقصعة ويشربوا. كيف نعرف إنه قلب النهار؟ نسمع صوت إنه عرصات المهاجع، مين عنده جسي؟ مين عنده فطيسي؟ هذا كل يوم كنا نعرف إنه قلب يوم جديد علينا.
أكثر شيء ياكل القتل أيام عصا المهجع، يطلع ياكل القتل هو بس إنه مشان إذا إجا أكل شو ياخذ زيادة، أو لبين ما يجيب لنا إياه يكون أكل. أو كنا 15 ضلينا 9. بعد 20 يوم طلعونا من الزنزانات، جمعونا بالساحة نفس الوقفة اللي واقفين قعدنا، بس إنه جاسيا. يوم أخذونا على مكان ما بنعرف إنه هي المحكمة العسكرية. أنا بوقتها ما كنت أعرف إنه قضيتي هي ميدانية وإنه محكمتي محكمة عسكرية. عيط لي اسمي أنا، منين أنت؟ قلت له من الرق. أي عشيرة؟ قلت له اسم عشيرتي. خلص بصوم طلع. ما بنعرف بوقتها على شو بصمنا. بدي أحكي عن لما انكسر ظهري. كنا فعلا ضامين بعض ونحن عراض، فجأة وقفوا. كنت ضامن اللي قدامي، بتذكر اللي انت اللي ارفع راسك ما ارضى. اخر شيء انه عملت هيك، فتح عيونك. انا بعرف انه من فتحت عيوني راح اعدم. ما رضيت فتح عيوني وعم اكل. انا هون ضرب على صدري. لا اسمع، عم يقول له خليه واقف ما حد يضربه. بوقتها اسمع مثل حدا انه رقد يمكن من وراي، رقد يمكن نط وضربني على ظهري. بتصور انا بوري بحديد او فولاذ او وقعت. طلعت طبعا بوقتها انا اكلت الضربة، طلع نار من داخلي. طلعت يمكن روح. بعد شهر ونص انا ما بتحرك. كان شيني شاب اسمه رمضان، ذكرته كتير، هذا أكثر من أخ، إن شاء الله أشوفه عن قريب. شيني اللي يفوتني على الحمام لأقضي حاجتي، مثل المقعد أو العاجز. كان كل يوم يعني ينزل من عنا جثث بشكل يومي. أول ما فتنا 35 على طول بالمهجع. أنا على طول 35 أو 34 واحد على طول لازم نكون. نفترض ماتوا اليوم 10 بعد الحفلة اللي عملوها. الصبح بيسحبون جثث، بيسحبون عرص المهجع اللي هو سجين مننا، هن بيختاروه. أغلب الوقت يقول له عرص المهجع طالع لي معاقبين. ما عم نعمل شيء لنتعاقب أو حكي ما قدرانين نحكي بصيدنايا. طبعا ما كنا نشتهي يجي يوم جمعة. نحن هنيك ما بنعرف وقت ولا تاريخ ولا زمن، بس بنعرف إنه اليوم جمعة كيف بتفوت ما بوضع عسكرية. فيوم الجمعة بتصورنا بلش نسمع صوت القشط والضرب وصياح يمكن من تحت سابع أرض. إحنا قاعدين وعم نرجف. بعد شوي بيفتح باب عرص المهجع، فوراً بتطالع لي 10 معاقبين بيبلشوا يفوتوا. اسمع، يبلشوا العشرة هاي بده ياكل 100 جلدة. من صاح طقت رقبته أو ضرب راسه بالحيط الحديدي. جثث تطلع بشكل أكبر يوم الجمعة. وهنيك كان إنه واحد إذا إنه تآذى إنه تصاوب أو لسه فيه روح، إن السجان إنه عرص المهجع هذا بكرة الصبح بده يطلع جثة. كان سجين إنه ما بيخاف الله أو ما عنده كمان إنسانية. قتلوا له إنسانيته، أي خلص على الزلمة. ممكن بالحمام مشان أكيد متأكد إنه في سجناء قتلوا سجناء. كنت أسمع الغرفة اللي قبلي، غرفة صدام العراقي، السجين اللي هو بيقتل وبيطالع لهم جثث. عنده طبعاً أدوات مثل الأدوات اللي عند
العساكر اللي بتفوت ممكن قشط أو شي بيعزف فيه. هيك الفترة فاتوا لعنا بيجي طبيب ممكن ضابط أو فبيقول واقفا مستلقيا منبطحا جاثيا، هيك إنه لازم بسرعة نحن ننفذ. بدنا نتفتل مثل السمك، بس لازم نبين إنه نحن بصحة عالية. هيك الفترة كان يصير هالاختبار إنه يعرفوا الإنسان مريض ولا لا. بيومها أنا ما كنت قدران أتحرك بالمرة أبداً. كان الناس أنا اللي وقع علي الاختيار إنه أعطينا اسمك مفصلك. بعد يومين إجوا كمان ذكروا اسمي أنا وأشخاص ثانية كانت معي، يعني كل شي مرضى. نزلونا دراج، بلشنا ننزل يمكن لمكان الزنزانات ما لنا شايفين وين، أو قلت لك فتحوا باب حديد وزتونا نحن بقلبه. مكان كبير وفي ريحة الموت اللي بنعرفها تعودنا عليها، السوائل اللي تعودنا عليها، ناس فوق بعض، جثث فوق بعض. ربي كما خلقتني، جثة كما هي بتنزل. أو ممكن هي ناس كانت عايشة بس مريضة، فالشباب اللي حدي بلشوا يتساقطوا، وهدول كل ما انهم يفتحوا الباب يزتوا عالم. لا كان في لا مي لا أكل ولا أي شيء، غير أكثر شيء إنه بينفتح الباب بينزت حدا جديد. أصوات الحفريات اللي كنا نسمعها برا هي ممكن مقابر كانت، هيك نحسب حساب إنه يكون أنا رقم، نحن عبارة عن أسماء بصيدنا إياها، بس كل ما يموت واحد بالسجلات عبارة عن رقم. أنا طلعت من هنيك وإحساسي إنه أنا كنت بالحياة ما بعد الموت. فلليوم أنا ما مستوعب إنه أنا عايش. لما كان يجي أكل كمان، لنفترض إجا اليوم شاي، كيف كان يجي الشاي؟ عبارة عن سطل بيجي فيه ربعه أو نصه شاي. بتفوت قصعة الشاي، بيقول لعرص المهجع أنت وقف عن تم الباب، بيوقف عرص المهجع، بيجي الشاي يمسكوا السطل يلبسوه يا من راسه لرجليه، ويكون الشاي سخنة، هو بيكون عم يحترق بس ما بيقدر يحكي. يطلعوا نستنى نحن اللي نسمع طقة باب الحديد، نرقد. هذا اللي بيلحسوا لعرص المهجع. لا أغلب الوقت كنا إنه ننزل على الأرض بهالحركة هاي، لا نشرب ونحن بالأرض، إنه خلص بدي غب قبل ما يجمعوا بنفس القصعة الشباب، مشان إنه أكون أنا إنه سرقت لو هي ممكن الأرض كلها إسهال وكلها وسخ ونحن كمان عم نشوف الشاي وهي عم تنقط من جسم الزلمة. بيوم ما لك في يمكن 4-5 بطانيات هيك محطوطات فوق بعضها، هي ممنوع نفردها أو نتغطى فيها، بس خلص إنه موجودات هدول بالغرفة هن عسكريات، كلهم أمل وكلهم وسخ. فطلع من بيناتها هيك رقد جردون ولا فارة، ما في صوت برا، الكل يعني رقدنا بصمت، مين بده يمسكه؟ المهم مسكنا، جمعنا انه لازم ناكلون نتحاصصوا. نط واحد قال هذا بيعمل طاعون، هون طبعا كنا ضاربينه على البلاط ميت، يمكن الجردون او الفارة، أو صرنا انه ما بدنا نموت، اذا بدنا ناكله بدنا نموت، لا بلا. قال انا رايح زته بالحمام. راح ليزته بالحمام، فتنا وراه ولا عم ياكله. كانوا يجيبوا لنا احيانا زيتون، 20 زيتونة نفترض، مع 3 خبزات أو 5 خبزات. فال20 زيتونة كيف نتقاسمها؟ نحن 35،
ناس بتاكل الزيتون، ناس البذر تبعه لليوم يعني. طق البذرة هلا يعني هيك للتسلية، ممكن امسك بذرة الزيتون طقها بيطلع من قلبها شيء أصفر، يمكن ما حدا منكم شافها هاي. بيض لما يجيبوا مثلا 5 بيضات متحاصصة، ناس تاخذ القشر، اللي بيكون مسهل بياخذ القشر، هيك يعني نحكي إنه القشر بيمسك المعدة، بيكون عم يموت من الإسهال، بياكل القشر. بنسحب من البطانية خيط، البطانية العسكرية بيسحبوا منها خيط ببلشوا يقسموها للبيضة. على طول جوعانين، بكيت من الجوع إيه. حمام الدم، بيفوتوا على الأجنحة كمان بعد ما ياخذوا الجثث وكذا فترة، إنه بنتوقع إنه كانت صارت إذا بياخذ الجثة 5 الصبح أو 6 الصبح، يعني وقت الحمام كان 11 12 الظهر. فالكل عراة صفوا بالغرفة، يفوتوا طالعونا نحن بالزلط، نوصل لباب بعده بيجي هيك على اليسار فرقونات، أو هذا هون الحمام. فنفوت، شغلوا مي، المي شي بتجي سخنة نار عم تشوينا وشي تلج وعم ننضرب. بيكون في صابونة بالأرض، جيبها بينزل أي حدا مننا يجيبها، صار راسه على البلاط وبلش ضرب فيه، يمسك قصة هيك ينكشوا بمؤخرته بالأداة اللي عم يضرب فيها. بتذكر إنه بيضلوا بيضربونا لا بدال نطلع نضاف متحممين بمي، بنطلع حمر، لوننا أحمر. والجثث اللي كانت توقع هنيك بيكتفوا إنه شحطها، اسحبها خدها على الغرفة، خدها معك. مثلا أنا من رجل ورفيق الثاني من رجل، حاطين إيدين هيك بنرقد. عدا هذا اللي بيحطوه بمؤخرته، بيحطوا له سطح وحطوا له شيء بمؤخرته لبلش يصرخ، يمكن بتطلع من السيخ اللي عم يدخلوه بتطلع من أحشائه لمات الزلمة. وين الدنيا تروح تشوف شو في هنيك. كنا نميز الضابط على أصواته. أكثر شيء معروف عندي وعند كل شيء بصيدناي، أكثر شيء كان يعذب تبع قطاع الصوت يا عرصة، بيعطيها هي المطة. هذا يعني كنا نميزه إنه إجا هذا، إجا الموت الزايد. بيوم طلعت أنا وشاب معي، أحمد العبوش، فلسطيني من الحجر الأسود. ففعلا أنا بوقتها فعلا ما كنت عم شوف. وقف أحمد حدي، أنا وأحمد يعني كنا بهالفترة جنب بعض. ما بعرف شو اللي نطقني لأقول ماما، هي سمعت صوت. ما صدقت إنه يمكن أنا بالزيارة قلت لها لا بقى تجي، ما في داعي تعذبي حالك. في بس كلمة هيك إنه كنت بدي أقول لها كيف وصلتي لي. قال لي العسكري اللي حدي بدي طالع راسك من بين الحدايد. خلصت الزيارة وأحمد طلع معي. أحمد كمان مثل حكايتي إنه تعذب على الطريق وهيك، بس ما ضمن تعذيب بالغرفة يعني، بس كان مبسوط إنه شاف والدته. أنا والدتي لما زارتني شافت وضعي الجسدي كيف هزيل، أو هي محامية بتعرف بالقصص هاي، فكانت عم تحط واسطات هاي. بعدين الحديث هذا كله أنا صار عندي فكرة عنه، إنه صارت تدفع مصاري إنه بدي أبعته أنا عالجه، إنه بدي وصله لسجن مدني ممكن أو لمشفى يتعالج. انتقلت أنا لمشفى تشرين، إجوا بدون سابق إنذار يعني، ذكروا اسمي، أخذوني، طلعنا بيوم 5. يمكن أخذوا خزعة من ظهري بدون تخدير وبدون أي شيء. غرفة يمكن فيها 10 أسرة. تاني نهار الصبح لقنا اتفقنا، عسكريين اجوا بكل برود أو من شخص للتاني للثالث. كان بيومها هي شاهدت انه طق الرقبة
خيط بلاستيك أو ما بعرف هو شو الشي اللي بإيدن، شي بلاستيك ممكن أو شفاف أو بس انحطت على رقبة أول واحد وعمل له هيك، راح للبعده 3 يعني اللي كانوا معنا ماتوا بهالأسلوب هذا. نفس اليوم يعني بعد ساعات رجعنا بيوم اعتيادي من أيام صيدنا يلمن. اجى صوت من وراء الأبواب، باب الحديد الكبير، إنه خلال ثواني بدي الكل نايم. فعلا الكل غطوا بنوم عميق. أنا قعدت هيك صفن، ممكن أغفل شوي وفي أصفن. شو الشي اللي عم يصير معي لأيمت؟ سمعت صوت تقطير المي بالحمام. ما بعرف شو الشي اللي فززني. أنا أيامها مالي قدرة إنه أمشي. شربت مي، ضليت حاطط تمي على الحنفية عم أسحب وبدي أخزن أكبر كمية، وراودني شيء إنه لازم صلي. وصلت لبرا، هون حدنا طبعا بيكون في جساس وفي هيك على ركبي. ما بعرف لا قبلة ولا بعرف كيف بتصير. بلشت صلي، عم صلي وادعي واحكي، ما انه بس احكي وابكي، احكي وابكي. ما عاد حسيت بشي، ولا حسيت الناس اللي حوالي، ولا بالجسس ولا بأي شيء. وكان بوقتها في الصخرة أو شي كابس هون على صدري، في شي تقيل يعني، ومن القهر والحرقة الدمعة عم تطلع من قلبي، ما عم تطلع بس من عيني. كان يوم أربعاء الفجر. قلت له يا رب وعدتني تطالعني اليوم. فجأة لما كيف قلت له أنا هالكلمة، فجأة إنه ما ضل شي على صدري، يمكن دمع ما عاد نزل، ما ارتحت. فعلا فتح الباب، فكانت خبطات رجليهم عم تزداد بداني. ما بعرف، نور الباب قالوا اسمي محمد فواز شريف، نور الطاقة. أنا جمدت محلي، ما عاد نكشني اللي حدي إنه فز قوم. ما بعرف، هي صارت مثل لمح البصر أو هي رعبة. وخطر ببالي بوقت الإعدام، فقال عم يقول له عرس المهجع وينه؟ قال له ايه سيدي؟ قال له شو عندك أواعي لبسه؟ قال له ما عنا هون سيدي. بسب وغلط وقال يطلع، بس هون بدون ما ضربني. نزلت طوابق، نزلت لقاعة الانتظار، يقول لي هون في أواعي مدنية البسها. سمعت أواعي مدنية معناته طلع لبست بنطلون جينز بلوزة سودا. قال لي فتح عيونك. أنا هيك حاطط إيدي بس لابس. ما أرضى أنا، خاف لسه ما عرفان شو. فتت، كان شخص ما بتذكر ملامحه، بلش يغلط علي، يسبني يعني إنه أنت عرصة وما بتستاهل تعيش، إحنا رح نطالعك من هون لسجن مدني، ما مشانك، مشان أهلك لأنه مناح. تعا يا عرس، تعا بصم لي هون. طالعوني بسيارة لحمة. ما بعرف، شي أضحك شي ما بعرف لوين رايح، بس مبسوط. فعلا نهار الخميس وصلت للشرطة العسكرية. هنيك شفت الشمس، شي إنه من فرحتي بدي طلع الشمس وبدي أخبي عيوني بنفس الوقت، إنه ما عم أقدر طلع علي. كان إحساس كتير جميل. اليوم أنا وصلت الشرطة العسكرية، طلعت صرت بالساحة، حدا صاح اسمي، قال لي شو اسمك؟ قلت له محمد فواز شريف. شال ورقة حمراء هيك مكتوب فيها رقم، قال لي هذا رقم والدتك. من وصلت على السجن، من وصلت عذرة بدي أقلها. فعلا وقتها وصلنا للسجن
عدرا المدني المركزي، سجن عدرا. بداية سلموني مندوب طبابة، فترة بعدها سلموني الصيدلية كونه أنا صيدلاني، فبيكتب الوصفة وبتجي لعندي أنا على الصيدلية. فأنا بموجب إني صيدلاني وقت أقرأ وصفة في 4 أقلام لازم أصرفها 4 أقلام. كان لا، إنه التعليمات الأنواع هي اللي سعرها غالي باهظ الثمن تشطب من الوصفة. أنا بدي أوصل لك إنه كان عم يسرق الدواء، إنه للضباط هن نفسهم، ضابط والمساعد. قسم منا بيتهرب برا السجن بينباع، قسم تاني بينعطى للشرطة. الشرطي هو نفسه اللي بيبيعه للسجين. طبعا بعد ما كنت يائس أنا أني أطلع، شايف الإعدام بين عيوني، جتني زيارة نهار 4. جت الوالدة، فشو صار يا أمي وكذا. قالت لي رحت لعند الواسطة والمحامي هذا اللي بيطلع بإيده موضوعك، اتفقنا على مبلغ اللي هو 50 مليون سوري، أي ما يقارب 100,000 دولار في عامنا 2018، العام اللي دفعت فيه المصاري. قعدت استنى. يوم الخميس قاعد بالغرفة 611، سكرت الابواب عم بسمع تسكير الابواب. إذاعة السجن: محمد فواز شريف توجه إلى قلم الدخول لإخلاء السبيل. أنا خدر مخي يمكن بوقتها، ما بتذكر إنه رقدت على الهاتف. اتصلت للوالدة قلت لها، بس ما قالت ألو. قلت لها ماما أنا طلعت. قالت لي بعرف. أول ما وصلت البيت يمكن بوقتها بكيت فوق أمي وضميتها وشميت ريحتها. ضليت متخبي بالشام 15 يوم، فلقيت طريقة أنه أوصل فيها لمحافظة الرقة. ناس منهم فيهم اللي وصلوني لآخر حاجز نظام. وصلت حاجز الأكراد كمان كانوا بدهم ياخدوني. والدي كانت عم تبكي، بكتني معها. أجوا أشخاص من الطبقة نفسها، ناس بيعرفون أو توسطوا لي. أول ما فت الرقة من عند حاجز الفروسية مثل ما كانوا يقولون سابقا، كانت الجامعة اللي درسنا فيها على يساري، كانت كلها بالأرض، هي أنا ماني حضرانة. بلشت الدموع تنزل طبعا للبيت. ما ضل شي بسوريا. أتمنى أنه ما يكون في سجون أبداً.